السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مشاهدي الكرام، مرحبا بكم. جبت لكم فيديو اليوم ديال العصير الحامض اللي كيجي اقتصادي وكيخرج لنا كمية وفيرة. بكاس منه غنخرجوا اطرو ديال العصير منعش ورائع وبنين. المهم غنحتاجو 6 كيلو ديال الحامض. كيف ما كتشوفوا انا اختاريت هنايا الحامض الصفر. غادي ناخدو وغادي نبيتو ليله كامله في سطل ديال الماء. خودي بانيو اولا سطل ديال الماء وعمري عليه او ديري فيه هذاك الحامض وعمري عليه ليله كامله وهو في هذاك الماء مرقد. مع الصباح منين تفيقي وتسالي شغلاتك غادي تاخدي هذاك الحامض وتبداي تمسحيه. تاخدي واحد الفيطه اولا زويف نقي ونبدا نمسح بالحامضه باش نتاكد باللي راه هذاك الجلد هذيك الجلده ديال الحامض ما فيها حتى شي ما بقات فيها حتى شي شوائب. وغادي ندوزها كامله. هاد الكميه كامله ديال الحامض غادي ندوزها في الحكاكه الرقيقه. كيف ما كتشوفوا معايا راني خديت هنايا غير القشور الصفرين، البيضه ما خنوصلهاش باش ما تحررش ليا العصير ديالي. من بعد خديت هذاك الحامض اللي حكيته وغادي نقسمه وغادي ندوزو في العصاره ونحاول فاش كنكون كنعصر ما نخلي حتى شي علفه تزهق ليا في العصير. حتى هذه سبب من الاسباب اللي كتخلي العصير امرار لينا. كيف ما كتشوفوا هذا الحامض تبارك الله راه فيه العلفه بزاف، فنحاولوا نردوا معاه البال ما نخليوهاش تزهق لينا. من بعد ما كنسالي العصير ديالي كامل كيف ما كتشوفوا هنايا عندي العصير وعندي القشور وعندي قالب ديال السكر. هو تيجي دابا القالب تيعلك لينا داك العصير ماشي بحال السنيده. من الاحسن ويستحسن نخدموا القالب في هذه الوصفه. صافي غادي نزيد القالب على هاد القشور ديال الحامض وغادي نزيد عليها هذاك العصير كامل غنخوي فوق من هذيك الخليط اللي عندي وغادي نخليه ليله كامله. دابا راه وصلنا ليله الثانيه، ليلة كاملة وأنا تنقلب فيه كنوض فين ما تفكرتو أولا فين ما جاتني الفيقة كنوض كنبقى نحرك فيه حتى كيدوب ليا داك السكر كامل ما تيبقى فيه حتى شي طريف. يعني تيدوب كامل وحتى اللون ديالو راه نتوما غتشوفوا معايا راه كيتبدل. كيف ما كتشوفوا هنايا راه بدا كيدوب صافي. وهنايا غادي نزيد واحد الاضافه من بعد ما غادي ما يبقى عندي حتى شي طريف كما شفتوا راه حتى اللون تبدل. غادي نزيد عليه واحد 4 ديال الالزات ديال الفاني غا كمنسم وفي صراحه تيعطي واحد النكهه زوينه صراحه. من بعد غادي نزيد عليه واحد شويه مع ماشي واصلاش كاع معلقه صغيره ديال المسكه الحره مدقوقه مع شويه ديال السنيده. غنزيدها لهاد الخليط هذا كيف ما كتشوف راه ما واصلاش كاع معلقه صغيره. صافي وغادي نحرك وهنا غنوصل للمرحله الاخرى ديال الاعداد ديال هاد العصير. غناخد واحد زويف رقيق، انا خديت هنايا لونغوزا. انتي خدي حياتي اولا شوفي اللي عندك شي زيف رقيق. غادي نخوي فيه الخليط كامل وغنحاول انني نصفيه حتى يتصفى مزيان. وهذاك الحشف اللي غيبقى ليا هنا ما نلوحوش، راه يمكن نعاود ندير به عصير اخر غير بوحدو هو راه عصير. راه البنات صدقوني راه تيجي رائع والله. صافي هنا كيف ما كتشوفوا كيفاش كيجي ها نتوما غا ديك لابريونس اللي فيه راه كتشهي. انا كيعجبني انا من المحبين ديال العصير د الحامض. صافي هنايا صفيته كامل وهذا راه هو العصير اللي صافي ديال المرحله النهائيه ديال العصير. كيف ما كتشوفوا كيجي خاتر. وطريقه الاستعمال ديالو اننا كناخذوا غير كاس من هذا العصير، يعني هذا كيكون عندنا كروح وكنزيدوها في اطرو ديال الماء. كاس العصير كاس ديال الروح في كاس في اطرو ديال الماء. وهالعصير عندك واجد وبالصحه والراحه وبرعي ليا الوليدات وبالصحة والراحة. إلى فيديو آخر إن شاء الله وملتقى جديد إن شاء الله. تهلاو في ريوسكم، إلى اللقاء.